السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، برحب فيكم بقناة وصفات النوات. إن شاء الله تكونوا بخير. وصفتنا اليوم راح تكون طريقة حفظ الخضروات لأطول مدة ممكنة. نشوف مع بعض المواد، طريقة التحضير. بداية عندي هون الخضروات يلي أنا بدي استخدمها، أي خضرة فيكن تخزنوها بنفس الطريقة بتعملوا. عندي هون الخيار، البندورة، الليمون. أول شي أنا غسلت الخضار بشكل كتير كويس، بعدين صفيتها نشفتها بشكل مثل ما ملاحظين هي ناشفة تماما. هلأ عندي هون الحافظة، أو سواء حبيتوا تحفظوها بدرج المطبخ. تتبعوا الخطوات التالية. هلأ بالنسبة للليمون عندي هون ورق الزبدة، فيكم تاخذوا أي ورق أبيض كمان بيصير، أو مناديل المطبخ. ناخذ الليمون مثل ما هي، بنحاول قدر الإمكان بنغطيها بهالشكل هاد، نحفظها بهالطريقة هاي. بس يفضل أصدقائي نحط منديل المطبخ أو ورق المطبخ الخاص بالمطبخ، نحطه أسفل الدرج أو بالحافظة بهالشكل هاد. هلأ بناخد الليمون مثل ما غلفناها بنحطها بهالطريقة هاي. ليش بنحط المنديل؟ حتى إذا إجا سائل أو طلع سائل من البندورة سواء من الليمون، حتى وحدة ما تاخد على الثانية وتأثر عليها. أما بالنسبة للبندورة ما بنشيل العرق الأخضر، مثل ما هي بنحطها بالحافظة بهالطريقة هاي. هيك بنحفظها. هاي هالخطوة أصدقائي إذا شلتوها رح تاخد الهواء، تسحب الهواء وتعفن وتخرب بسرعة. أما إذا خليتوها مثل ما هي العرق الأخضر ما تزيلوها، رح تقعد أكبر مدة أو أطول مدة عندكم. هلأ بالنسبة للخيار أصدقائي، هون العرق كمان ما منشيله. وإذا كمان هون العرق لاحظوا، بس عندي هون خيار. هلأ بالنسبة لهذا الخيار فرضا منشيل العرق ما بيأثر، لاحظوا، بس ما لازم تنجرح. هيك طريقة الحفظ بنحطها بهالطريقة هاي بدرج المطبخ بشكل طولي أصدقائي، كمان تقعد أطول مدة ممكن عندكم بالثلاجة بهالشكل هذا. والبندورة مثل ما خبرناكم بهالطريقة، والليمون بنغلفها ورق الزبدة بهالشكل هذا. إن شاء الله يا رب يعجبكم الفيديو. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا لايك، اشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس ليوصلكم إشعار كل فيديو جديد ينزل بالقناة. إذا كنتم زوار جدد، بأمان الله. جربوا الوصفة راح تلاقوا الفرق، تعجبكم الطريقة بإذن الله. أهم شيء أصدقائي كمان الحافظة أو درج الثلاجة يكون ناشف بشكل كتير كويس. وهيك الخضروات صاروا جاهزين للحفظ بالثلاجة لمدة توصل من 10 ل 15 يوم. راح تعجبكم الطريقة وتستفادوا منها بإذن الله. بأمان الله.